اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح الدرس ديال لي دونجي دو كورون الكتريك. لي دونجي دو كورون الكتريك غادي نبداو باول بارتي اللي هي ريشيرش دون بان. ريشيرش دون بان اكسبيريونس. ندير واحد ليكسبيريونس. شنو فيها هاد ليكسبيريونس؟ عندنا ان جينيراتور هو هذا، ان انترربتور فيرمي، وعندنا اون لامب. مزيان. هنا كما كتلاحظوا لا لامب ما شعلش. دونك نعاودو نقراو هادي l'expérience. On réalise le circuit électrique suivant en utilisant une pile, une lampe et un interrupteur. Donc le générateur ou la pile. Et des fils de connexion. D'accord? Des fils de connexion. De conduction ou de connexion. Donc, observation. Observation اللي عندنا هو أن la lampe ne brille pas. La lampe ne brille pas. C'est quoi les raisons اللي خلاو أن لا لامب ما تشعلش؟ شنو البروبليم اللي خلا أن لا لامب ما تشعلش؟ لكن كما كتعرفوا كاينين بزاف د الاحتمالات. دونك نقراو بعدا لي زوبسيرفاسيون. On constate que la lampe ne s'allume pas, ce qui montre qu'il existe une panne, qu'il y a un problème. Donc dans le circuit électrique. Les raisons de la panne de circuit sont indiquées à l'aide du tableau suivant. دونك غادي نحاولوا نتكلموا شويه على لي بان اللي يقدروا يكونوا. اول بان ممكن يكون هو ان هذا لو جينيراتور هذا اش تقادا، يعني ما بقاش فيه لو كورون الكتريك، ما بقاش يعطي لو كورون الكتريك. دونك كيفاش غادي نديرو باش اننا نعرفوا واش باقي تيعطي ولا ما كيعطيش؟ بحال الحجره ديال التليكوموند ملي كتقادا ما تبقاش تعطي الضوء، يعني ما تبقاش تعطي الكهرباء، ليليكتريسيتي. دون با ديليكتريسيتي. دونك بور سافوار سي il donne de l'électricité باش نعرفوا واش فيها لابان ولا ما فيهاش، شنو كنديرو ان فولتمتر. عارفين ان فولتمتر؟ غادي نديرو اونتر لي بورن ديال داك لو جينيراتور. دوك اون جينيرال دوك لي بيل كتكون فيه 4.5 فولت. داكور؟ دونك الا عطاتنا 4.5 فولت راه ما فيهاش مشكل. الا ما عطاتنا 0 فولت مثلا ولا 0 ولا 1 راه ولات ضعيفه بزاف. دونك راه فيها المشكل، نبدلوها بون اوتر بيل. داكور؟ دونك هذه اول احتمال. الاحتمال الاول كما قلنا هو لا بيل، وغادي نستعملو ان فولتمتر. فولت كما قريتوها كما درناها في الدرس اللي فات، فولتمتر. داكور؟ دونك هذا الاحتمال الاول ديال لا بيل. الاحتمال الثاني هو ان المصباح يكون محروق، لا لامب غري. داكور؟ لا لامب تحرقات. وهذه الاحتمال الاول. اول احتمال هو في الحقيقه هو اول حاجه كنشوفوها، هو لا لامب. ملي كتطفى شي بوله عندكم في المنزل شنو كتقول البوله تحرقات. واني مره كتلقى بان البوله ما تحرقاتش، كتولي تشوف واش طايح الديجانكتور ولا لا. المهم هادشي غادي نتكلموا عليه. دونك خليونا حنا دابا هي في هذه الحاله هذه اللي عندنا هنا. دونك الحاله الثانيه غادي نشوفوا المصباح كنشوفوا داك لو فيلامون ديالو واش طايح واش محروق ولا لا. نحاولوا كيفاش نجربوا هذا المصباح هذا. نشريو مصباح جديد، نشريو واحد المصباح جديد ونركبوه في بلاصتو. الا شعل داك المصباح الجديد شنو كيعني هذا؟ ان هذا المصباح هذا تحرق. الا ما شعلش شنو كيعني؟ بان المصباح ما فيهش المشكل. اولا ممكن نديروا معاينه بعينينا، نشوفوا واحد لوبسيرفاسيون نشوفوا داك المصباح واش محروق ولا لا. الاحتمال الثالث، دونك الاحتمال الاول لا بيل، الاحتمال الثاني لا لامب، الاحتمال الثالث هو هذا الانترربتور. نشوفوا الانترربتور واش الي فيرمي، ولا اوفير، ونشوفوا واش فيه شي مشكل. داكور؟ كيفاش نعرفوا؟ غادي نحيدو داك الانترربتور ونلصقوا السلك مع السلك الاخر بلا ما نديروا الانترربتور ونشوفوا واش المصباح شعل. وي دونك نحيدوا الانترربتور ونديروا هذا السلك هذا اللي هنايا نلصقوه مع هذا الطرف هذا ونشوفوا واش شعل المصباح ولا ما شعلش. حيت الدور اصلا ديال الانترربتور هي بوغ
كوموندي هذيك لو سيركوي الكتريك، هي باش نتحكموا في داك لو سيركوي الكتريك، نشعلوا فوق ما بغينا ونطفئوا فوق ما بغينا. هذا الاحتمال الثالث. الاحتمال الرابع اللي ما يمكنش خصنا ننساوه هو اسلاك فيهم شي بروبليم، يكون شي سلك مقطوع ولا فيه شي حاجه. داكور، هذا الاحتمال الثالث. لا، الاحتمال الرابع هو ان اسلاك يكون فيهم شي مشكل. داكور، دونك اجي نتكلموا هنايا، نحاولوا نترجموا ديك المسائل اللي تكلمنا عليهم. دونك اليمون دو سيركوي، تيب دو بان، لا لامب. لو بان اللي ممكن يكون فيها هو لا لامب غري. داكور، لا لامب غري. شنو pour localiser la panne, on va utiliser une autre lampe. واحد لا لامب اخرى نجربوها ونشوف واش هذيك لا لامب اللي كانت عندنا واش محروقه ولا لا. دونك utilisation ولا utiliser une lampe témoin، هي شاهده، بحال كتقول مصباح شاهد، هو اللي بحال كيشهد لينا واش هذاك محروق ولا لا. دابا ندوزو لا بيل. لا بيل type de panne, la pile déchargée, la HS, صافي تقادات. Donc localiser la panne, comment localiser la panne? En utilisant un voltmètre pour mesurer la tension de la pile. D'accord? D'accord. دابا ندوزو لا troisième panne اللي ممكن تكون، الحاجة اللي نقدروا نجربوها هو الانترربتور. Donc interrupteur défectueux يكون فيه شي مشكل. Donc vérifier que l'interrupteur est fermé ونفيريفيو واش فيه شي حريق ولا فيه شي مشكل. داكور. الاحتمال الثالث. الاحتمال الرابع هو الفيل دو كونيكسيون، فيل كوبي، ممكن يكون شي خيط مقطوع. فيريفيي كو لو فيل ني با كوبي افون دو لوتيليزي. داكور، دونك هادو هما الاحتمالات في واحد الكورون، في واحد لو سيركوي الكتريك. هذا بالنسبه للفقره الاولى. الفقره الثانيه لو كور سيركوي. كور سيركوي ما كاينش شي واحد اللي ما وقعتليش الا القليل، وراه الكور سيركوي راه ان بروبليم اللي ممكن يؤدي لواحد الخطر اللي هو كبير بزاف. باش نكونوا فاهمين على هذه المساله، شنو هو الكور سيركوي؟ مره كيكون عندكم في الدار شي سلوكه مقطع لهم بداك البلاستيك، كيبقى غير السلك عريان، كنقولوا سلك عريان، دينودي اون فرونسي. دونك كيكونوا السلوكه عريانين وكتكون ملصقهم، في واحد اللحظه كتسمع الطاق في الدار. شنو وقع؟ كيكونوا تلاقاو دوك السلوكه، ملي كيتلاقاو السلوكه شنو كيديروا لنا ان كور سيركوي. لو كور سيركوي غادي نحاولوا نتكلموا على لو كور سيركوي، كيفاش تيوقع، شنو ممكن يوقع الى وقع لنا ان كور سيركوي، وشنو هما العلامات اللي كيبينوا بان كاين عندنا ان كور سيركوي. داكور. دونك لا ديفينيسيون. Donc un dipôle est court-circuité, d'accord, si ces deux bornes sont reliées ensemble. كيفاش؟ عندنا واحد الديبول مثلا ان جينيراتور، فبقاش نقولوا بان هذا الي كور سيركويتي الا كان هاد البول هادي تلاقات مع هاد البول هادي، تلاقات بشي سليك ولا تلاقات بشي حديده ولا تلاقات بشي حاجه اللي هي كوندكتريس للالكتريسيتي، تلاقات بشي حاجه اللي كتوصل الكهرباء. ماشي كيعني اننا نلاقيوهم بالبلاستيك راه كور سيركويتي، لا، ما كتسماش هذاك كور سيركويتي. علاش؟ حيت البلاستيك سي ان ايزولون. داكور. الكور سيركوي كيتم باش بان كوندكتور الكتريك. D'accord? Ou un bon conducteur en général. Un dipôle est court-circuité si ces deux bornes sont reliées ensemble par un bon conducteur. ماشي غير ضروري ان جينيراتور، ممكن يكون مصباح وكور سيركويتيوه بشي سلك. ممكن يكون ان انترربتور ouvert كور سيركويتيوه. دونك en général un dipôle، يعني ان ديبول شنو هو؟ ان ثنائي قطب. اي ثنائي قطب كنلاقيو ليه البول اليمين ديالو مع البول اليسار ديالو كيتسمى هذاك ان كور سيركوي. داكور. دونك احنا تفاهمنا بعدا الكور سيركوي. ان كور سيركوي se produit en général de manière accidentelle، يعني en général تيوقع هذا الكور سيركوي هذا تيوقع بار اكسيدون، ما كنبغيوش حنا نديروه، كيوقع غير اكسيدون. مثلا طيحتي شي سليك، شي حديده ولا شي حاجه وكتلاقي لي بول ديال ان ديبول،
ممكن انك شي سلك جوج سلوكه جوج ديال لي بول تلاقاو بالغلط حيت كانوا بجوجهم دينودي، يعني كانوا بجوجهم دوك السلوكه عريانين اكسيتيرا. كاينين بزاف ديال لي زاكسيدون ممكن يوقعوا. Donc, un court-circuit se produit en général de manière accidentelle lorsqu'un fil de connexion se dénude. Se dénude يعني كيكون عريان. السلك ديال الضو راكم عارفين كي تيكون فيك داير به البي في سي، داير به البلاستيك. داك البلاستيك مره كيتحرق ولا كيتقطع. الا مشات تتلاقى شي سلك مع داك السلك مع سلك اخر حتى هو عريان كيديروا ان كور سيركوي. داكور. سو دينود دو سا gaine en plastique، يعني كيكون محيد منه ديك لاغين، ديك القناه البلاستيكيه اللي كتكون دايره به. داكور. دونك هذا لو كورس سيركوي. اجي ندوزو دابا التجارب على الكور سيركوي. دونك لي زيفي دان كور سيركوي سور لي ديبول. شنو هما لي زيفي ولا التاثيرات ديال ان كور سيركوي؟ التاثيرات ديال ان كور سيركوي على لي ديبول. شنو ممكن يدير لنا داك لو ديبول؟ غادي نبداو بان مونتاج اون سيري. كور سيركوي دون ان مونتاج اون سيري. للاسف ما عنديش الادوات. كون كانوا عندي ادوات ندير لكم تجربه راها بسيطه لابعد الحدود. دونك اكسبيريونس. وإلا عندكم الادوات، مثلا عندكم جوج ديال لي لامب وعندكم الاسلاك وعندكم واحد لابيل بسيطه، هذيك البيل ديال 4.5 تشريوها من عند دروغري، ممكن انكم ديروا هاد الاكسبيريونس هادي بيان سور بلا بيل ديال 4.5 فولت. ما كنقولش انا دير اكسبيريونس بالبريز، اتونسيون ديال الاكسبيريونس الا ديرها بلا بيل بالحجره التليكوموند مثلا وجوج مصابيح ولا بديك الحجره المسطحه الحمراء ديال 4.5 فولت ممكن. دونك اتونسيون. فهمت شنو كنقول؟ دونك اون رياليز ان سيركوي كومبورتون دو لامب. يكون عندنا جوج ديال لي لامب مونتي اون سيري. عقلتوا على لو مونتاج اون سيري لو مونتاج اون باراليل. ان جينيراتور. هاد لو جينيراتور هو لا بيل اللي تكلمنا عليها، هو لا بيل اللي كتكون بحال هكا فيها بول قصير وبول طويل. هذه مربع كتكون بحال هكا اون جينيرال كتكون 4.5 فولت. داكور. اي دي فيل دو كونيكسيون. شيما 1. غادي نهبطوا لو شيما. On ajoute un fil de connexion entre les bornes de L1. Donc هذه هي التجربة. شنو عندنا التجربة هنايا؟ لو شيما 1 عندنا اون بيل، عندنا جوج المصابيح شاعلين عادي تيكون سميتو البغيونس ديالهم ضعيف. علاش؟ حيت كيقسموا ديك الكهرباء اللي كتجي من هذا كيقسموها بجوج. ياك عقلتوا على لو مونتاج اون سيري لو مونتاج اون باراليل؟ ملي كيكون هذا مثلا كان مصباح واحد تكون الاضاءه ديالو عاليه، ولكن ملي كنزيدوا الثاني كتولي ضعف الاضاءه ديالهم بجوج. داكور. مزيان. شنو غادي نديروا؟ غادي نديروا واحد السلك في هذه المنطقه هذه، اما هنا واما هنا. اختار اللي بغيتي، المنطقه اللي بغيتي. تربط جوج ديال لي بورن ديال واحد المصباح منهم، تربطهم بواحد السلك موصل للكهرباء. ها هي التجربه راه قدام عينيكم، ها هي في الشيما 2 فيل دو كور سيركوي. يعني غادي نديروا ان كور سيركوي لاش للمصباح L2. شنو كتلاحظوا؟ اول ملاحظه كتلقى بان الاضاءه، شوف الاضاءه هنا كي كانت، شوف الاضاءه كي ولات. دونك الاضاءه ديال المصباح L1 ولات عاليه بزاف. هذه اول حاجه. شنو كيعني هذا؟ ان ما بقاوش يقسموا داك الكهرباء اللي داز، ما بقاوش يقسموا. يعني هذا الكهرباء لو كورون اللي داز في هذا كبير بزاف. شنو كيعني كبير بزاف؟ كيعني بان ممكن يتحرق لينا هذا المصباح. داكور. داكشي اللي كانوا كيقسموه ولا هذا بوحدو كيستهلكوا. دونك ها هو من بين المخاطر ان الا كنا دايرين شي حاجه في المنزل مثلا وكان عندنا بزاف ديال الاجهزه وكنا درنا شي كور سيركوي لشي جهاز، داك الضو كله كيرجع على الاجهزه الاخرين. شنو غادي يوقع لدوك الاجهزه الاخرين؟ ممكن يتحرقوا، الا في حاله وحده الا كنا دايرين بعض التجهيزات اللي كتحمي دوك الاجهزه من الاحتراق. داكور. دونك نبدا. شنو وقع؟ وهذا المصباح هذا انطفأ ماشي تحرق، انطفأ. مزيان. واخا نتفاهموا على واحد المساله. عقلتوا على لو كورون الكتريك كيمشي من البلوس لو موان. تذكروا معايا، حتى نحاولوا نتذكروا، كل درس كيتبنى عليه الدرس اللي موراه.
الا عقلتوا على لو كورون الكتريك كنت شبهته لكم بالكورون ضو، يعني بالتيار المائي. التيار المائي كيكون جاي في واحد الواد، مثلا جاي في واحد الواد. تخيل معايا ان داك الواد تفرعوا منه جوج ديال الوديان، جوج ديال المناطق. شنو غادي يوقع لداك الكورون ديال اللو؟ غادي تقسم لينا لجوج جواه، شويه هادي يمشي هنا، شويه هادي يمشي من. مزيان. الان لنفرض جينا لهاد البلاصه هادي ودرنا شي شجره، دينا واحد السد، ديزولي درنا واحد السد. شنو غادي يوقع؟ هاد الماء اللي كاين هنايا ما يبقاش يدوز في هاد المنطقه. منين غادي يبقى يدوز؟ حيت هنايا صافي حبساتو الشجره. منين يبقى يدوز؟ يدوز كله هنايا، ياك يبقى يدوز كله هنايا. لا ميم شوز. شنو لو كورون هادي يبقى يجي من هاد المنطقه هادي، ها هو كيجي عادي عادي عادي. في واحد اللحظه شنو عندنا؟ دائما لو كورون الكتريك كيختار الطريق السهله. شنو هي الطريق السهله؟ واش هاد الطريق ولا هاد الطريق؟ حيت الا داز في هاد المنطقه هادي، الا كتعرفوا المصباح كياخدو، كيفراني منه شويه، كيفرانيه، ما كيخليهش يدوز بحال ديك الشجره. دونك شنو هي اسهل طريق؟ الطريق السهله هي اللي ما كيكونوش فيها دي ديبول. الطريق السهله هي اللي ما كيكونوش فيها دي ديبول، اللي كيكون فيها سلك كيدوز. دونك الطريق اللي غادي يدوز منها الكهرباء هي هاد الطريق هادي. دونك من هاد الجهه هادي ما غاديش يدوز فيها الكهرباء، هاد البلاصه ما غاديش يدوز فيها الكهرباء. منين غادي يدوز الكهرباء؟ غادي يدوز من هنايا ويكمل طريقه ويمشي، ما غاديش يقدر يدوز من هنا بطبيعه الحال. دونك صافي هادي بحال تإليمينات، بحال ما كايناش. ملي درنا السلك اونتر لي بورن ديالو، يعني بحال عدمناه، بحال عدمنا هاد المصباح هذا. صافي بحال عندنا في لو سيركوي كامل، بحال هاد الداره ولات عندنا كي دايره، ولات عندنا بحال هكا. وهذا المصباح هذا هو L1. وهاد البلاصه هادي صافي ما بقاش فيها هاد المصباح، بحال ما بقاش فيها، ولات الكورون كله كيدوز في السلك الاخر. سي بون. ولكن لو بروبليم اللي كيوقع هو ان هاد المصباح ممكن يتحرق لينا. دونك هذا هو المشكل اللي كيوقع ملي كيوقعوا ليه كور سيركوي. داكور ماشي. الان اجي ندوزو الفقره اللي موراها، ولا نمشيو لي زانتربريتاسيون. هادشي اللي تكلمنا عليه، اوبسيرفاسيون اي انتربريتاسيون. لورسك لو فيل دو كور سيركوي est ajouté, la lampe L2 s'éteint. D'accord? La lampe L2 s'éteint. L'éclat de L1 devient plus fort. Yak? Le courant ne traverse plus la lampe L2, ne traverse plus la lampe L2, mais passe par le fil de court-circuit. يعني كيدوز من هذا لو فيل هذا ديال الكور سيركوي. صافي هاد البلاصه بحال تعدمات، مابقاتش خدامه. Conclusion. نقرا هنا. Dans un circuit en série, un récepteur court-circuité ne fonctionne plus. راه ماشي هنايا دايرين غير تجربه بمصباح، راه اي ديبول، اي ديبول ولا اي ريسبتور استعملنا فيه، درنا فيه هذا الكور سيركوي هذا، راه كيوقع نفس المشكل، ما تيبقاش يخدم. مثلا في بلاصه هذا المصباح هذا درنا تلفازه، الا درنا اونتر لي بورن ديال ديك التلفازه درنا سلك، ما غاديش تخدم التلفازه. والكهرباء اللي غادي يدوز في الاجهزه الاخرين اللي قبل من هذا السلك هذا، غادي يكونوا غادي يدوز فيهم الضوء كثير بزاف. Donc, dans un circuit en série, un récepteur court-circuité ne fonctionne plus. Et les lampes du circuit possédant un éclat plus fort, ils risquent de griller. يعني كي ممكن يكون داك لو ريسك ديال انهم يتحرقوا. الان ندوزو اللي مورا. L'intensité du courant est très grande lors d'un court-circuit. Ce courant provoque un échauffement. يعني ملي كيدوز واحد لو كورون اللي هو كبير بزاف، حيت هنايا ولا تيدوز واحد لو كورون الكتريك ما بقاش كبير بزاف، ما بقاش تيتقسم على هادو بجوج. ملي كيدوز بزاف شنو كيوقع لدوك السلوكه؟ هاد السلوكه الكهربائيين هادو كيكونوا كيتحملوا واحد لو كورون اللي هو بسيط، ولكن ملي كيدوز فيهم واحد لو كورون اللي هو كبير بزاف شنو تيوقع؟ ممكن انهم يتحرقوا، ممكن انهم يسخنوا بزاف ويتحرقوا، ممكن يتسببوا لنا في حرائق في المنزله. سورتو ان السلوكه الا كانوا فوق الفراش، فوق بزاف ديال الحوايج. داكور. دونك نعاودو نرجعو. Donc l'intensité du courant est très grande lors d'un court-circuit. Ce courant provoque un échauffement
des fils de connexion qui risquent de prendre feu et de provoquer un incendie. ممكن يتسبب في احتراقات. داكور؟ من بعد غادي نوريكم واحد الفيديو ديال لي كور سيركوي، هذا اون سيري بيان سور، وممكن تقلبوا على التجربه ندير اون باراليل. داكور. دابا ندوزو للفقره اللي موراها، كور سيركوي دا مونتاج اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. داكور. مزيان، نديرو نفس التجربه، غيكون عندنا جوج د المصابيح. الا عقلتوا ملي كنا كنديرو جوج د المصابيح كيكون الاضاءه ديال المصابيح كبيره بزاف، ماشي بحال هذيك الاولى كتكون الاضاءه ضعيفه، ملي كيكونوا اون سيري كتكون الاضاءه ضعيفه، وانما ملي كيكونوا اون باراليل كتكون الاضاءه عاليه. داكور. مزيان. دونك غادي نديرو نفس ليكسبيريونس، غير هاد المره غادي نديرو L1 و L2. L1 L2 غادي يكونوا اون باراليل. اون باراليل باش كتعرفوا اون باراليل كنشوفوا لي بوكل، كنمشيو من البلوس ونديروا البوكل الاولى. هاد البوكل فين دازت هي في L1. باش ندوزو حتى من L2 شنو خص نديرو؟ واحد لا بوكل اخرى، ها هي لا بوكل الثانيه. دونك كيكون عندنا من جوج ديال لي من جوج ديال لي بوكل الفوق تيولي عندنا ان مونتاج اون ديريفاسيون. داكور. Donc نمشيو بشويه نشوفوا l'expérience شنو غادي يقولوا فيها. Expérience. Donc on réalise un circuit comportant deux lampes L1 et L2 montées en dérivation, un générateur et des fils de connexion schéma 3. On ajoute un fil de connexion entre les bornes de L1. Donc de L2. ها هو le fil de connexion اللي زدنا. شفتوا؟ مزيان. إذا هنايا شنو كيوقع؟ هنايا ماشي بحال اون سيري. هنايا غادي يدوز لو كورون الكتريك، غادي نبقاو غاديين. واش غادي يدوز لو كورون الكتريك هنايا؟ شنو هي اسهل طريق عنده؟ واش هادي ولا هادي؟ اسهل طريق هي اللي فيها سلك. مزيان. دونك هادي تعدمات، هادي اول حاجه تعدمات. مزيان. ملي كيوصل لو كورون هنايا منين غادي يدوز؟ واش هاد الطريق هادي ولا هاد الطريق هادي؟ هاد الطريق هي المزيانه، دونك هادي تعدمات. دونك غادي يمشي من هنا، ملي غادي يمشي عاوتاني غادي يوصل لهاد البلاصه هادي. ملي غادي يمشي واش يطلع للفوق لهاد المصباح ولا يهبط من هاد الطريق؟ السلوكه هما اسهل طريق. مزيان. دونك هادي تعدمات من الاول، تعدمات اصلا. بقى غادي عاوتاني واش غادي يدوز من هاد البلاصه هادي؟ شكون اللي احسن طريق عنده؟ واش هادي ولا هادي؟ هادي فيها هادي فيها مصباح، يعني الطريق شويه معذبه، ماشي بحال البلاصه اللي فيها سلوكه. هادي معدومه من الاول مشات. دونك بحال لو كورون منين كيدوز كيجي من البلوس يبقى غادي في السلوكه وتيعاود يرجع. صافي. دونك هاد المصابيح هادو تعدموا. علاش؟ حيت كاينه طريق اسهل منهم، هي الطريق ديال السلوكه. يعني بحال ردينا هاد الداره الكهربائيه بحال ولات هكا، بحال ولات سلك هكا. صافي. بلوس موان، بحال ما كاين حتى شي حاجه. صافي. دونك هنا شنو غادي يوقع للمصابيح؟ ما كيدوزش فيهم لو كورون، حيت لو كورون منين كيدوز تيدوز من السلوكه. دونك بحال ما كاينش المصابيح. شنو غادي يوقع للمصابيح؟ غادي يطفاو، ما غاديش يشعل، حيت ما دايش فيهم لو كورون. لو كورون فين دايز هي في السلوكه وغادي يرجع للجينيراتور. داكور. مزيان. هنايا كيوقع واحد المشكل. اول مشكل تيوقع هو ان المصابيح ما كيشعلوناش، وحنا بغيناهم يشعلوا لنا. مثلا ملي كنبغيو نديروا شي داره باش للاضاءه، كنبغيو ان الاضاءات الضوء المصابيح يضويو لنا. هذه اول مشكل تيوقع. ثاني مشكل هو ان بحال لاقينا هاد البلايص هادو، لاقينا البلوس لاقيناه مع الموان. ملي كيلاقيو البلوس مع الموان بحال هنايا كنحرقوا داك لو جينيراتور. بحال هادي بدا يسخن. هو نورمالمون ما خصكش تلاقي لي بول ديال ان جينيراتور، ما خصكش تلاقيهم. وهنا في المنزل نتوما اون جينيرال ملي كيوقع لكم ان كور سيركوي وكيرجع الضوء للجينيراتور، شنو كيوقع؟ كيطرطق الديجانكتور. وإلا ما كانتش الديجانكتور ممكن ان توقع شي انفجار ولا شي حاجه ووقع شي حريق. داكور. دونك اتونسيون سورتو بالنسبه لي جينيراتور، البروبليم ديال ان كور سيركوي كيوقع به احتراق مباشره. وحتى هاد السلوكه هادو ديال الضو كيدوز فيهم واحد لو كورون اللي هو كبير بزاف، غادي يسخنوا، غادي يشعلوا النار، سورتو انهم الا كانوا محطوطين الافريشه وداكشي. سي بون. دونك فهمتوا الان
دونك واخا كورسيركويتينا غير مصباح واحد، راه بحال كورسيركويتينا كلشي، حيت عندنا ان مونتاج اون ديريفاسيون. فهمتوا دابا؟ ماشي بحال هذاك، بحال الاول، بحال اون سيري. اون سيري دايز الضو هنايا، دايز وغادي يدوز هنا، ما عندوش طريق اخرى، غادي يدوز حتى في المصباح، غادي يدوز في المصباح الواحد، ما عندوش طريق اخرى منين يدوز، حتى تيوصل هنا تيلقى مفترق الطرق. واش شكون اللي زوينه ليه، هاد الطريق ولا هاد الطريق؟ تيدوز من الطريق السهله، ما غاديش يدوز من الطريق المعذبه. هذه معذبه بحال كيتعدم هذاك المصباح. الاخرى ما عنده الطريقه، عنده لو شوا، عنده الاختيار، عنده الاختيار انه يدوز هنايا. ملي كيمشي عنده اختيار اما هنا اما هنا، كيمشي من هنايا اللي فيه السلك هذا كيتعدم، يمشي هنا عاوتاني عنده الاختيار كيتعدم هذا كيمشي من السلوكه. داكور؟ دونك اسهل طريق دائما ديال الضوء هي ملي كيكون شي بون كونديكتور، شي بون كونديكتور، هذاك هو احسن طريق عنده. اما بالنسبه بهاد المصابيح والتلافز ومهم لي ريسبتور اون جينيرال، ديزولي، ريسبتور اون جينيرال، هادو كيكون عندهم واحد لا ريزيستونس، وديك لا ريزيستونس راه قرينا لا ريزيستونس، كاع لي ريسبتور كتكون عندهم واحد لا ريزيستونس انترن، واحد لا ريزيستونس، واحد المقاومه كتقاوم الضوء. دونك من الاحسن تتقاوم الكهرباء، دونك من الاحسن الكهرباء انه يدوز في منطقه اللي ما فيهاش اون ريزيستونس حسلو. داكور؟ والمنطقه اللي ما كتكونش فيها شي ريزيستونس اللي هي كبيره هما الاسلاك الكهربائيه، وسورتو لي بون كونديكتور، يعني النحاس، الذهب اكسيتيرا. C'est bon. Donc, نمشيو دابا l'observation et interprétation. Lorsque le fil de court-circuit est ajouté, la lampe L1 et aussi la lampe L2 s'éteint. D'accord? S'éteint. Le courant électrique devient très intense. Très intense يعني كيزيد التيار الكهربائي، تيولي مرتفع جدا، وتيرجع على لو جينيراتور وتيسخنوا حتى الأسلاك الكهربائية. ندوزو دابا لو كونكلوزيون. Conclusion نقراوها. Dans un circuit en dérivation, si l'un des dipôles est court-circuité, tous les récepteurs sont court-circuités. ملي كيكون en parallèle en dérivation، ملي كيتكور-circuité غير واحد لو ريسبتور، غير واحد لو ديبول، tous les dipôles sont court-circuités et cessent de fonctionner et le courant devient très intense. هادشي اللي قلنا قبيله، كيولي لو كورون مجهد بزاف، وكاع لي ديبول كيوليو كور سيركويتي، ما كيدوزش فيهم الضو. داكور؟ مزيان. ثاني حاجه، دونك سو كورون بروفوك ان échauffement، تيرتفع درجه الحراره ديال الاسلاك دي فيل دو كوندكسيون كي ريسك دو بروندر فو اي دو بروفوكي ان انسوندي، يعني ممكن يتسببوا في حرائق. غومارك، un court-circuit peut provoquer la détérioration، يعني الديتيريوراسيون هي تلف des autres dipôles d'un circuit s'il n'existe pas de protection. هادشي اللي قلت لكم قبيله، بان ملي كيكون مثلا ان كور سيركوي في واحد الجهاز في المنزل مثلا، وكانت قدامه التلفازه والثلاجه وهذه اكسيتيرا الاجهزه الاخرين، ممكن انهم يتحرقوا، ممكن تسبب لهم بروفوكي لا ديتيريوراسيون s'il n'existe pas de protection. إلا ما كانوش مديورين لي بروتيكسيون. اون جينيرال كيكونوا عند التلفازه كتكون عندها بروتيكسيون، الثلاجه كتكون عندها بروتيكسيون، حيت كاينين دي بلاك الكترونيك كيكون فيهم ما يسمى بالفيزيبل. الفيزيبل كتسمعوا عليه بزاف، الفيزيبل حنا نتكلموا عليه دابا، ها هو شفتوه. دونك فقره كتديك الفقره. دونك باش نحميو دوك الاجهزه اللي مورا الكورسيكوي، الا وقع لنا اكسيدونتال، الا وقع باكسيدون، ماشي وقع حنا باغيين نديروه، راه ممكن يتحرق لك الجهاز. راه كاينين شي اجهزه ممكن ما يكونوش عندهم بروتيكسيون ديالهم، اون جينيرال كيكونوا البروتيكسيون دونك لي زاكسيدون. داكور؟ دونك لي ريسك دو كور سيركوي. شنو هما لي ريسك دو كور سيركوي؟ هذه الفقره الثالثه. لي ريسك دان كور سيركوي سون مولتيبل. parmi هاد لي ريسك عندنا ديغراداسيون دي ماتيريال، يعني ماتيريال تيولي ملي تيسخن تيديغرادا، كيوقع ليه دي بروبليم، ما تيبقاش كيف ما كان، تينقص في الجهد ديالو الماتيريال، ولا ممكن يتحرق. ديغراداسيون دو سيركوي، لو سيركوي ما تيبقاش خدام كيف ما كان، او تيتحرقوا فيه اجهزه اكسيتيرا. الكتروكيسيون هي الصعق الكهربائي، توقع لك شي صعق كهربائي.
صافي. ممكن انك تكون مثلا عندك ان جينيراتور ملي كدوز له كورون باش انك تشعل شي مصابيح. دوك المصابيح كيقسموا التيار الكهربائي اللي كيوصل بيناتهم. الا مشيتي تقصتي السلوكه ممكن ان الكهرباء ما يضربكش، الكهرباء ما يوقعلكش صعقه كهربائيه. علاش؟ حيت لو كورون الكتريك ولا لانتونسيتي دو كورون الكتريك نقصات بزاف. علاش؟ حيت تقسمات بين ديك الاجهزه ياك. ولكن الا مشيتي تدرتي ان كور سيركوي ديال جهاز واحد ولا جوج ولا ثلاثه وبقى جهاز واحد، شنو كيوقع لذاك لو كورون؟ كيتزاد. كتولي الا مشيتي تقصتي دوك السلوكه غيضربك الضوء. علاش؟ حيت تزاد لو كورون الكتريك. داكور. دونك كيتزاد لو كورون الكتريك ممكن يوقع لو بروبليم ديال الكتروكسيون، وممكن توقع عاوتاني لي زانسوندي اولا الحرائق. اون جينيرال كاينين بزاف ديال الحرائق كتسمعوهم في الاخبار بانهم كيوقعوا غير بهاد لي كور سيركوي اون جينيرال. داكور. لي كور سيركوي اون جينيرال سي بون. الان ندوزو pour éviter ces risques, il est impératif de mettre en place des protections adaptées. يعني ممكن خصنا نبقاو نديرو des protections. Parmi هاد les protections comme les الفيزيبلات انا نوريكم لي فيزيبلات كي دايرين. et les disjoncteurs كتلقى دائما في المنزل كتلقى الديجانكتور كتسميوه ديسجونكتور كيتسمى en français اولا الفاصل كيتسمى باللغه العربيه. نبداو بالفيزيبل، نبداو بهذا الفيزيبل هذا. هما كاينين بزاف ديال الانواع فيزيبل. ها هما كاينين بزاف ديال الانواع، ها هما كتشوفوهم قدام عينيكم بزاف. هذا بالضبط كيكون في الاجهزه بزاف، هذا كيكون في التلافاز، كيكون في الاجهزه الكهربائيه، وهذا كيكون قدام في المنزل، وهذا كيكون في السيارات، هذا ديال السيارات اكسيتيرا. كاين بزاف ديال الانواع ديال لي فيزيبل. هما هذا الديجونكتور، هذا الديجونكتور شتيه الديجونكتور راه كيكونوا فيه دي فيزيبل. داكور. ديجونكتور داكور سي بون. دونك هذا هما الفيزيبلات بغيت نوريهم لكم. دونك نمشيو دابا للفيزيبل. لو رول لا le rôle du fusible. Le fusible de symbole, هذا هو السامبول ديالو، هو هذا هو السامبول ديالو. est un dipôle qui sert à protéger le circuit électrique. D'accord. هذا هو السامبول ديالو. c'est un dipôle ديبول كيسير فيه واحد السليك الوسط. هاد السليك علاش تنديروا هاد الفيزيبل بهاد السليك بحال هكا؟ باش تيلا داز شي كورون اللي هو كبير بزاف شنو كيوقع؟ كيتحرق، تيولي الفيزيبل بحال هكا تحرق من الوسط مثلا، ما كيبداش يدوز له كورون الكتريك، ما غاديش يحرق لنا الكهرباء صافي. كورون الكتريك تيحبس هنا صافي. دونك هذا هو الدور ديال الانفيزيبل. est un dipôle qui sert à protéger le circuit électrique. Le fusible est constitué d'un fil de fond facile، يعني كينصهر بسرعة، lorsqu'il est soumis à une très forte chaleur engendrée par une surintensité. يعني درجة الحرارة ملي كترتفع بلانتونسيتي دو كورون الكتريك، ملي كتكون عندنا واحد لانتونسيتي دو كورون الكتريك مرتفعة بزاف كترتفع درجة الحرارة ديال الأسلاك وكينصهر داك الفيزيبل، كينصهر وكيتحرق باش ما يدوش الكهرباء. Cela a pour effet de couper le circuit et de protéger les équipements contre d'éventuelles dégradations au risque d'incendie. يعني هذاك ملي كيتحرق ما تيخليش الكهرباء يدوز. علاش؟ باش ما يدوش، باش ما يحرقناش لي زيكيبمون اللي كاينين صافي، باش ما يحرقناش لي زيكيبمون وما يدوش لو كورون الكتريك، باش ما يوقعوناش، باش ما ترتفعش درجه الحراره ديال الاسلاك وممكن ما يوقعش دي ريسك دانسوندي. داكشي علاش كنديروا لي فيزيبل. داكور سي بون. لي دونجي دو ليليكتريسيتي، هما لي دونجي نتكلموا عليهم بشويه. لو كورون الكتريك peut être très dangereux يعني خطير جدا pour l'humain، للكائنات الانسان وكائنات الحيه en général. Ce danger vient surtout du courant du secteur، يعني en général منين كيجي هذا لو دونجي من المنزل، من الكهرباء ديال من البريزات ديال
المنزل car il est très fort كيكون مجهد بزاف ماشي بحال دوك لي بيل البساط مع ان دوك لي بيل البساط راه خطيرين جدا نوريكم واحد التجربه ولكن ديال المنزل هو اللي كيكون اخطر car il est très fort et traverse sans problème notre peau يعني كيدوز في الجلد ديالنا بدون مشاكل سيرتو الا كان الجلد فازق رطب ملي كيكون قاصح ممكن انه كيتحمل شويه pour rentrer dans notre corps باش يدخل لو كور ديالنا حيت الجلد هو راه بحال كتقول عازل ماشي عازل بيان سور ماشي عازل ولكن كاين الا كان التيار الكهربائي قليل شويه ما كيدخلناش لي زورغان فيتو حيت لي زورغان فيتو عندنا حنايا القلب الرئه الكبده المهم الاعضاء الداخليه ديالنا اللي فيتال حيويه الا مشات تتقاس شي وحده الموت مباشره ولا كيوقعوا مشاكل اللي هي خطيره للانسان داكور Donc, comme tout notre système nerveux fonctionne à l'aide d'impulsions électriques. عندنا le système nerveux يعني الدماغ باش خدام راه خدام بالكهرباء باش نكونوا فاهمين راه خدام بالكهرباء ماشي كهرباء عاليه راه دي زامبولسيون الكتريك اللي هما ضعاف بزاف راه كتبدا تهضر على دي ميكرو اوم داكشي صغير ميكرو امبير يعني داكشي قليل بزاف كهرباء اللي هي صغيره بزاف هي اللي كتخدم لينا الدماغ هو باش يخدم الدماغ ديالنا الا مشيتي ترفعتي درجه الا رفعتي لو كورون الكتريك راه ضربتي كاع لو سيستيم نيرفو صافي وتا القلب ديالنا راه فيه دي زامبولسيون الكتريك جميع الجسد اون جينيرال والسيستيم نيرفو بالضبط لو كونتاكت سودان افيك لو كورون الكتريك يعني الاكسيدون باش ان يوقع واحد لو كونتاكت بين هاد لي زورغان فيتو مع لو كورون الكتريك غيديروا دي بروبليم اللي هما تري غراف peut provoquer de très graves dégâts arrêt du cœur tétanisation des muscles يعني لي مسكل كيتشدوا الشد العضلي وماشي الشد العضلي داك البسيط ديال الكلاكاج لا الشد العضلي اللي كيكونوا خطيرين جدا القلب راكم تتعرفوا بان عضله دونك الا وقعت الشد ديال عضله القلب راه مشكله اي ميم دوماج او سيرفو ميم دي دوماج دو سيرفو دونك اجي نتكلموا شويه على هاد المسائل واحد امبير كتسبب في لاغي دي كور شنو كنعنيو بواحد امبير ما كنعنيوش واحد امبير يعني تقيسك في الجلد وعاد تدخل لا حيت الا مشات تدخلات واحد الا قاستك واحد امبير الجلد ما يوقع حتى شي مشكل علاش حيت باش تجي تدخل للقلب راه كاينه واحد لا ريزيستانس عند الجسم ديال الانسان يعني تتولي طيح ديك الامبير كتولي طيح لدي ميكرو امبير ملي كتوصل باش توصل للقلب دونك كاينه واحد لا ريزيستانس ديال لو كور هيومان ديال الالكتريسيتي حنا كنعنيو بواحد امبير وصلات للقلب واحد امبير ماشي واحد امبير في الجلد الانسان واحد امبير في القلب ديال صافي وصلات للقلب واحد امبير الا وصلت سميتو لاغي دو كور غتوقف القلب حيت القلب راه تيخدم بشي حاجه بسيطه ديال الكهرباء الا ضربتيه بزاف ديال الكهرباء مشى وهذه بان امبير بالنسبه للقلب راه كبيره بزاف 75 ملي امبير seuil de fibrillation cardiaque irréversible هنايا ملي كتوصل للقلب كيوقعوا مشاكل في القلب اللي irréversible يعني غير قابله للعوده يعني مستحيل انها تعاود ترد القلب كيف كان دونك كيوقعوا الساي يعني بحال كتقول عتبه واحد العتبه اللي لفتيها صافي قل منها ماشي مشكل واني لفتيها مشاكل لا رجعه فيها يعني طريق لا عوده 30 ملي امبير سوي دو باراليزي ريسبيراتوار شنو كتعني باراليزي ريسبيراتوار شنو هي باراليزي يعني بحال كتقول اعاقه يعني التوقيف ريسبيراتوار يعني عندها علاقه بالريه لا ريسبيراسيون يعني توقف تنفس يعني لو سوي العتبه الا فتيها صافي الريه كتوقف باراليزي صافي زيد 10 ملي امبير
10 ملي امبير سوي دو نون لاشي كونتراكسيون مسكولير. الا مشيتي تقستي الا وصلت لك لي موسكل 10 ملي امبير شنو تيوقع لو موسكل؟ كيتشد. نتوما كتعرفوا هادي اللي عمرو قاسو ضربوا الضو، راه ملي كتشد السلك ديال الضو ضربك الضو راه يديك ما تقدرش تطلق من داك السلك، راه ما تقدرش تطلق. علاش؟ حيت لي موسكل ديالك صافي تشدوا تقبضوا، لي موسكل كيتقبضوا ما تقدرش تطلق. دونك لو سوي باش ان العضله كتشد ما كتطلقش، اي عضله كيف ما كان اون جينيرال ديال لي موسكل، القلب راه بارمي لي موسكل 10 ملي امبير سوي دو نون لاشي، يعني صافي تيتشدوا العضلات ما تيبقاوش يتطلقوا، والجسم ديالنا راه كله عضلات. 0.5 ملي امبير سوي دو بيرسيبسيون تري فابل سونساسيون تري فابل، يعني تبدا تحس شويه بالساق الكهربائي في 0.5 ملي امبير. داكور. ولكن انتبهوا معايا واحد المساله، هاد لي سوي هادو راه وصلتي لهاد لي زورغان اللي كنهضروا عليهم، راك وصلتي لهم، راه ماشي في الجلد، هاد الا وصلتك واحد امبير في الجلد راه ما تحسش بها. حنا كنهضروا وصلات واحد امبير لو كور، وصلات 75 ملي امبير لين لو كور، وصلات 30 ملي امبير لان للريه، وصلات ل 10 امبير سميتو 10 ملي امبير لي موسكل وصلات لهم. صافي هنايا وصلات سميتو الاعصاب اللي كتوصل الحس، الاعصاب الحسيه تسمى الاعصاب الحسيه وصلات لهم 0.5 امبير. وهذا الشيء هنايا عاوتاني اللي كيتحكم فيه الجسد ديالك، واش فازق ولا ناشف. بزاف ديال الاشياء كتحكم في هاد لي سو هادو، داكور، باش انهم يوصلوا لك لهذيك المنطقه. سي بون. دونك هادو بارمي لي دونجي اللي ممكن يوقعوا. دونك كيلكو بريكوسيون، واحد الاشياء اللي خصنا نعملوها باش انه ما يوقعلناش مشكل. كيلكو بريكوسيون à prendre. Pour éviter les risques de courant, il est nécessaire de prendre quelques précautions. Parmi les précautions, ne jamais toucher un fil dénudé. Dénudé. صحوها. Non. Non. Dénudé. Un fil dénudé. راه غلطة هذه. Un fil dénudé. D'accord? Ne jamais toucher un fil dénudé. ما قيسوش الخيوطة اللي كيكونوا عريانين. Ne jamais réparer un appareil électrique sans l'avoir débranché. يعني ما عمرك تمشي تقيس شي اباري الكتريك تبغي تصلحها وهي مازال ما محيده من الكهرباء. حتى التلافز كانوا شحال هذه واحد الكومبوزونت سميتو تي اش تي، تري او طونسيون تي اش تي. هذيك واخا كتطفي التلفازه كتكون محتفظه بواحد لا طونسيون اللي هي مرتفعه جدا. دونك خصها تخوى كانت شحال هذه كيخويوها الناس بواحد لو طورنوفيس، داك لو طورنوفيس اللي كيكون فيه مصباح الفوق كيخويوها بهذيك، تيمشيو لديك تي اش تي وتيقيسوها كتشعل، يعني بحال كيخويوها من ديك لا شارج اللي فيها. دونك ما عمرك تقيس اون جينيرال لي زاباري الكتريك ما عمرك تقيسها وهي ما مديبرونشياش. ثالث حاجه ne jamais introduire un objet métallique dans des prises de courant. في البريزات ما عمرك دير شي حاجه اللي هي ميتاليك، ما عمرك دير شي حديده ولا نحاسه ولا شي حاجه. اتونسيون سورتو بالنسبه للاطفال. Ne jamais utiliser des appareils électriques dans un local humide, salle de bain مثلا. ما عمرك تستعمل اجهزه اللي هي كهربائيه في لو سال دو بان، البلايص اللي كيكونوا فيها الرطوبه عاليه، حيت كيكون فيها الماء، والماء راكم عارفين موصل الكهرباء ممكن تسبب مشاكل. Débrancher les appareils électriques avant de les nettoyer. يعني الأجهزة الكهربائية ما عمرك ما تنيطويها avant ما تحيدها من الكهرباء. Ne pas surcharger une prise de multiple. فكرتوني هاد البريزات هادو كنستعملوهم بزاف في الحياة اليومية ديالنا، كتستعملوهم هادو ما عمركم ديروا كلهم دوك البريزات وها اللي غادي التلفازه ها اللي غادي كذا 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 كذا، ما عمركم ديروها، حيت هادو يقدر يسخن ممكن يشعل العافيه. دونك اتونسيون، هذه هي اللي تكلموا عليها تما، جامي سورشارجي، راه هي بريز واحد جوج ماكسيموم، واصلا ما عمركم تشريو بحال هادو.
شريو كاع اللي فيه 3 ماكسيموم وصافي، وإلا شريتي ديال 4 خدم غير 3 ماكسيموم. داكور، واخا هما سورتو خذوا شي ماركه اللي هي مزيانه، دائما بقاو تشريو لي مارك اللي هي مزيانه، كيكونوا مديورين مسلوكه اللي هما روبوست، وتالي بياس الكترونيك كيكونوا روبوست تما. اما داك اللي كيتباعوا في السوق اون جينيرال دوك تيكونوا ضعاف شويه، تيديروهم بنامبورت كوا، تيديروهم بسلوكه رقاق، تيديروهم هما راه خصك غير تخدم لك وصافي كتلقاها بانها خدامه مزيانه، ولكن الا مشيتي حتى سور شارجيتيهم بلي بريز ممكن يوقعوا مشاكل. نسيت donc شنو قلنا؟ ne pas surcharger les prises multiples. Lorsqu'une personne est électrocutée يعني وقعت شي شخص وقع عليه شي صعق كهربائي، il faut éviter de la toucher. une personne ما خصكش تقيسو اول حاجه، حيت هو كيكون شاد في السلك الكهربائي، وحتى الانسان راه كيكون موصل للكهرباء باش ما تكونوش غالطين، حتى الجسم ديال الانسان هو موصل للكهرباء. دونك ما عمرك تقيس داك الشخص اللي ضربوا الكهرباء حتى تحيد داك البريز اللي هو شادو، حتى تحيدو. ملي تحيد داك الجهاز اللي هو سميتو، عاد ديك الساعه سير دير ليه الاسعافات الاوليه. الاسعافات الاوليه دائما كتكون انك كتقلبوا على الجهه اليسريه ديالو، كتحاول تثبت رجليه تتولد تحط الرجل اليمنى على الرجل اليسرى، واليد اليمنى اليد اليسرى كتكون ماده قدامك باش انه يشد لومبلاسمون ديالو، كتحاول تخرج ليه اللسان ديالو وتحليه فمه باش انه يديجاجي كاع داك الرغوه اللي كتكون عنده في فمه ولا شي حاجه كتسميتو، ولا ما كانش كيتنفس كتحاول دير ليه التنفس الاصطناعي. دونك هذيك هي هذا بارمي الاشياء اللي اون جينيرال كيعرفها الواحد. يكوبي لو كورون، دونك كوبي لو كورون ا لاد دو ديجونكتور، ممكن تمشي للديجونكتور طيحو كاع انت، وي هذه الا كان، اما الا كان البريز قدامك حيدو وصافي. هذه الا كان البريز ما محروقش ما فيهش مشاكل، اما الا كان البريز محروق ولا فيه شي حاجه اتونسيون سير للديجونكتور نيشان وحيدو. سي بون، دونك هذا هو الدرس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، اللي ما فهمش شي كلمه ولا شي حاجه يمكن نشرحوها ولا نترجموها، ولا عندي شي سؤال يكتبوه في كومونتير. داكور، دونك بالتوفيق. هذا كان اخر درس بالنسبه للاولى اعدادي دولي. اللي عنده شي سؤال يمكن له يطرحه ونجاوبه. يلا بالتوفيق.